عيد عيد. قلت له بالله لا تقاطعنا، قل لك انا اريد الموت. ليش يخاف؟ قل الجاعة واطفاله. مو بس الشرف ما بعته ظل بالبيت، وانت تقول لي راح تعدل الحالة. بيمن تنعدل فهمني بالله شلون؟ اذا سلمت قاصه بايدنا الشاله، واذا صار الحرام ويمطر البستان اقرا الفاتحة على العنب وسلاله. بيمن تنعدل فهمني بالله شلون؟ اذا سلمت قاصه بايدنا الشاله، واذا صار الحرام ينطر البستان اقرا الفاتحة على العنب وسلاله. خلينا نتحاسب، قل لي وين الزين حتى نقتنع، مو هيش لو لا لا. انزل للشوارع شوف حال الناس، فتش على الفقير ايش جاي يجراله. ايتام العراق تريد خبزه تعيش، تدور قواطه بنص الزبالة. مأساة الشعب منها النفط والله، كل ما زاد سعره يزيد بهذاله. ايوه والله صحيح. مأساة الشعب منها النفط والله، كل ما زاد سعره يزيد بهذاله. 8 سنين مرا بس كذب ووعود، ومن كثر الكذب ملوا القواله. ويواعدنا السياسي على الفضائيات، خيعون الشعب بيكم وهنياله. يواعدنا السياسي على الفضائيات، خيعون الشعب بيكم وهنياله. يطلع لي يتحدث كله باسم الدين، ولو قارون يومكم ينكتب ياله. قل الكهرباء تتعدل بسنتين و8 سنين وانا مقابل اللاله. وقل الحصة وصلت طبة المينا، فرهدها الحرام وحزبه غطاله. وشرد ذاك النعرف اللي بالتجارة يبوق، شرد عبد الفساد اللي بالتجارة يبوق. وبلندن قعد ما حد تدناله، لان الباقي بس 7 مليارات، وبهاي القضاء بين استقلاله. قل الكهرباء تتعدل بسنتين و8 سنين وانا مقابل اللاله. وقل الحصة وصلت طبه المينا، فرهدها الحرام وحزبه غطاله. وشرد عبد الفساد اللي بالتجارة يبوق، وبلندن قعد ما حد تدناله، لان الباقي بس 7 مليارات، وبهاي القضاء بين استقلاله. قارن الرواتب في وطن فرهود، وانت اختار واحد نحسب امواله. من راس الهرم وانزل على الباقين، شوف ايش كثر ربعه ونحسب امثاله. قارن الرواتب في وطن فرهود، وانت اختار واحد نحسب امواله. من راس الهرم وانزل على الباقين، وشوف ايش كثر ربعه ونحسب امثاله. وشوف ام العجائب والتحيرك هاي، المنها الشعب ثلثين عطاله. منافع لا رقابه ولا نزاهة، تشوف خصصها السياسة بصهره وعياله. منافع لا رقابه ولا نزاهة، تشوف خصصها السياسة بصهره وعياله. والجاوز حجمها الكذب والمعقول، ولا واحد قبلها تخطر بباله. عمارات بفرنسا ولندن ولبنان، واموال وذهب والخدم يبراله. وانت تقول لي اسكت، قل لي اسكت ليش اذا شعب الضحية وهذا كتاله؟ شمالك يا شعب مثل البعير شبيك، يحملونك ذهب يعطونك الخالة. غم هيك عمر بي نبقى جوعانين، وتفرهد وطننا لقبل حماله. باكر انتفاضة ولازم تعرفون، اذا هد الشعب من يوقف قباله. دعاين على الدول مو كلها راح تطيح، بصوات الشعوب اللي بدت تتعالى. ما يلحق اوباما ولا دول تحميك، ولا تنفع عشيره ولا ابن خاله، ولا تحمل حرام المنطقة الخضراء، ونخلي الارض كلها التراواله. طز باحزابكم من الالف للياء، ما استثنى واحد من هالاحزاب.